دعوني أخبركم عن ورقة سقطت من رزمانة فبراير، عن ساعة ولدت في الرابع عشر من هذا الشهر. سأخبركم كل ما في الأمر. تتهافت كل المرايا لترى انعكاس دقات القلوب، فيبج من إشعاعها نبض كاد أن يعيش، وتتأزم الرسائل نحو السطور لتكون هي أول الطابور. وما بين هذا وذاك قصصت أجنحتي لأني لا أريد الطيران مع انكسار فيض الغيوم. ألقيت لعنة الخذلان على سمائي هاربة من واقع يزمجر بأصوات من الفرح معزوفة بنغم من الجرح. أريد أن أطير ماشية لألقي حتفي من عالم تزين باللون الأحمر، لون الحب. وعن أي حب تتحدثون والقلب ساكن بشبح من الموت؟ لماذا يا ترى تحرجون الأزهار لتقطفوها وتهدوها لأياد ارتجفت من سحق الحياة؟ أطفئوا شموعكم فالعالم سيبقى مظلم ظالم. هيا واخلدوا إلى نومكم ودعكم من وسادة نسيت أن تدعي بالنصر والثبات. بقانون الحرب لا وقت للحب، فالكل مهزوم منكسر. وبدستور المعركة لا هدايا فوق جثث شهيد ودمع فقيد وعين وليد. أي عيد حب والأرواح تنازع بعضها بعضا لأن تتنفس؟ فلتنطقي يا أرض واخبري البشر كفاهم احتفالا، فاليوم هو الموت والضياع. فلتتكلمي يا سماء برعودك غضبا لتشتتي عيدهم المزيف. يا ترى هناك أسئلة لها جواب بلا جواب. ألا تحزن دموعكم خجلا من سنابل طحنت بأقدام نجسة، من مدارس هدمت بدروس متجبرة، من مآذن كبرت أن صلاة الجنازة صارت بلا موعد؟ أحبك يا وطني، وليتني أستطيع أن أكفكف ألمك الدامي. ليتني أمسك منديلا يمسح جراحك الثكلى. ليتني أضمد صوت الأرامل وأكتم ألم أطفال هرمت. أحبك يا وطني ولا أحب أن أراهم يذبحوك من أمامي، فلا أملك الآن سوى رفع يداي والدعاء لربي. لك الله يا وطني. تجولت قليلا بين زوايا الوطن الجريح، يسمونه عيد في يوم الشهيد. يا ترى أين ثمن كل تلك الذكريات؟ من باعها لنشتريها الآن بكل ما نملك؟ أين ذهبت كل تلك الضحكات؟ فأين رحلت من هجرها لنعيدها إلى وطن بلا تذكرة؟ لقد كانت هنا بقالة العجوز على ما أذكر، وهناك الدرج بمحات ودفتر، وأيضا كانت الألعاب بألوانها تزين الحي، وطاحونة القمح أسمع جريشها، وزمامير الغاز تنادي لخبزها. فماذا جرى وكأن العين لم تعد ترى، وكأن العقل أصم بكلامه يشير ما حوله دون أن يتحدث؟ وهل من بعد هذه الحرب بقي كلام لا يسمع؟ ومرة أخرى، أحبك يا وطني وليتني قلبك الذي يطعن باليوم كذا مرة. أحبك يا وطني بعيد حب كرهت مجيئه، ومن لم يحبك فماذا يعرف عن الحب؟ أحبك يا وطني، لا يهمني أين ومتى سأموت بقدر ما يهمني أن يبقى الوطن سليما. فيوما ما ستدرك يا وطني أن ذاك الثائر أحبك أكثر من هؤلاء الثرثارين. في عيد الحب لعلكم أحياء، لعلكم أموات، لعلكم مثلي بلا عنوان. فما قيمة الإنسان بلا وطن بلا علم ودون ما عنوان؟ فأنت كل عنوان يا وطني
حماك الله يا وطن.